فرزع عندنا دوك، زيد فرخ فرخهم، تخليهمش تاع زوج زوج هذوك. عبد العزيز، بسم الله، واحدة تاع non هذو، هذه الوحدة ب 15 خويا. قد تجيب ثلاثة؟ هذه اللي منا تجي ثلاثة ب 35. هات انت. عطيله ثلاثة من هذا مساكين، هاك وعنده زوج كراس، هاك زوج كراسات تاع 55. عبد العزيز، السلام عليكم. الكرسي 55 solde خويا، هذا كلشي بقى خويا، او غدوه ان شاء الله كاينه فايجه منه باذن الله. غدوه ان شاء الله كاينه فايجه من الكرسي هذاك. رايحين للبحر، ربي يسهل لهم ان شاء الله. قول لهم ما تبعدوش برك، البحر شوية هايج، يعوموا غير في الشط برك، كي يلحق الماء للكعب يحبسوا، كي يوصل غير للكعب برك يحبسوا، مش للركبه، ما يمنوا ما يخدعوا البحر، راهو ما فيش الامان. ربي يحفظنا ان شاء الله ويحفظ امه محمد اجمعين يا ربي. خوتنا السلام عليكم، خوتنا السلام عليكم، صباح الخير عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم. خوتنا العزاز، تحياتنا لكم، كثروا لنا ال partage ترى العجايز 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 العجايز. هباك عييت ما نحسب لها، عييت ما نحسب لها، وعييت ما نطلع على حسابها، ما قلتلاش راسها. خوتنا قولوا لي شنو هي، قولوا لي وشنو هي هذه الحاجة اللي ما قلتلاش راسها، دوك نقول لكم. مدام باطل باطل باطل، راهي كاينه la quantité اليوم، بربي ان شاء الله الناس الكل تدي. خوتنا قولوا لي وشنو هي الحاجة اللي حسبت لها ما قلتلاش راسها، يرحم الله والديكم. هيا سالوني باه نجاوبكم، سالوني ترى وشنو الحاجة اللي راهي مغيبتها لي ما قلتلاش راسها. والله غير كون نقول لك دوك نشوكيك. على بالك باللي شوفي ندير live، ندير live قداه المشاهدة تاع ال live، قداه يطلع لي ال live يتفرجوا فيا، او يتفرجوا فيا قداه 300 200 150، قداه نلقى commentaire؟ هيا جاوبوني، قداه نلقى commentaire؟ والله غنلقى 60 commentaire، 70 و200 واحد يتفرج و70 commentaire، ومن بعد كي ندخل les commentaires قداه نلقاهم؟ نلقاهم ربعة ولا خمسة بك فقط ملي كانوا يتفرجوا، دوك اللي كانوا يكومونتيو، والباقي الغاشي كامل الاخر واش كان يدير؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. يا خوتنا العزاز كثروا لنا ال partage، تحطيم الاسعار وكل يوم يجيب لكم جديد. بسم الله ما شاء الله. خوتنا هذا راهو vase، خوتنا روعه روعه روعه. بنيتي روحي زيدي جيبي لي هذاك اللي هذاك اللي جيبي لي زوج حبات بنتي عايشه. ما هايل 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 هايل. بسم الله يا ربي. هذه واحدة، زيدي شوفي، زيدي واحدة. بسم الله خوتنا، هذا الموديل جديد خوتنا، هذا جاي في ال ovale خوتنا وحجم كبير وبسم الله ما شاء الله. ومولا هذا ربي يعطيه الخير والهنا، راهو يخدم في هذا، راهو يخدم في السلعة الله يبارك. بسم الله ما شاء الله ما كانش خلاص خوتنا. 3 pièces كيما هكذا ب 35000، vase décor خوتنا 3 pièces ب 35000. وعندنا هذا جديد خوتنا الحبة ب 15000، يعني زوج ب 30 هكذا خوتنا. ال quantité خوتنا راهي كاينه بسم الله ما شاء الله. ما هذيك هي اصلا صغيرة مدام، هي اصلا فيها 4 5 طابليه هذيك مدام تاع تحضيري كما نقولها. تحوسي على الكبير روحي داخل وتلقاها معلقه في ال panneau. حمودي ال ensemble خلاص بزاف، ال ensemble تاع 100 ثلاث حبات خوتنا. اللي كانت تسقسي فيا على ال ensemble تاع 100 في 3 pièces، بقاو ثلاث حبات فقط، راهي خلاص راهي خلاص، بقاو ثلاث حبات فقط خوتنا. كثروا لنا les commentaires و partage live عاد ما يطلعناش ال live، راه ماهوش يطلع لنا خوتنا، ال live راهو ماهوش يطلع لنا، راهو في 54. خوتنا قلنا لكم 3 pièces ب 35، وعندنا هذا منا خوتنا ب 15000، هذا الموديل هكذا ب 15000 ديكور بسم الله ما شاء الله خوتنا روعه، السعر تاعو باطل بلاش. زيد جيب لي تشوف، افتح لي حبه تشوف من هذه، افتح اروح منا تشوف حمودي راه بسم الله يا ربي. هات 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 هات, هات. خوتنا الفانوس راه عاود توفر خوتنا بكمية كبيرة الله يبارك بسم الله ما شاء الله. الفانوس خوتنا 3 pièces خوتنا اللي رانا ندير له promotion خوتنا راهو عاود توفر الله يبارك بسم الله ما شاء الله ب la quantité خوتي، الكمية راهي كاينه منه كمية كبيرة الله يبارك. الفانوس خوتنا 3 pièces، الفانوس 3 pièces خوتنا اللي رانا ندير له داي راهو عاود توفر خوتنا بكمية كبيرة. هاو كي داير خوتنا فانوس 3 pièces ب 100000، فانوس 3 pièces ب 100000 فقط هكذا، 3 pièces ب 100000 راح يسقام لك مدام الكبير ب 33، ال moyen ب 33، والصغير ب 33000، 3 pièces ب 100000. زيد اعطيها الطابليه منها، هاي تاع 40 مدام، هاي تاع la crèche، هاي تاع التحضيري، سربي لها ال vase منها. اروح منها بني شكون اللي قال ال vase؟ ال vase تاع 35 قداه زوج، اروح سربي لها زوج منها، هذه sachet. Non دوك نفهمك مدام كيف تباع. راني جيت كم، راني جيت. هاتي زوج ساشيات مدام. هذا منا بالحبه 15000 وهذا منا ب 35000. قد قلت شري زوج من اختي كيما ثلاثة. هكذا ب 35000. وحده وحده، الله يبارك لك، يعطيك واحده. هيا هاكي ال sachet لمي تاعك مدام، ها هاكي ال sachet 35000. خاوتنا ال vase خاوتنا راهو متوفر بقوه. مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا ال porte chaussures دوك شوية تجي، الناس اللي جاو العشية خلاص ما كاش porte-chaussures. المهم راهي دوك شوية تلحقنا فاياجه خاوتنا. ال porte-chaussures تاع 450 دوك شوية تلحقنا فاياجه مدام. هكذا ها هكذا ب 35. هزي واحدة تشوفي هذيك وزيدي الزوج هذا. احكمي لي يا بنتي هكذا صحيتي، ديري في ال sachet، احكمي معاها ال sachet. خاوتنا تحياتنا للجميع، مرحبا بكم، السلام عليكم.